رمضان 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 يا حبيب. السلام عليكم البنات، اسعد الله مساءكم مع امل، وان شاء الله قاعد تكونوا بخير وبصحه جيدة. اليوم حبيت نشارك معكم الطاولة تاعنا، يعني من اليوم حبيت نشارك معكم طاجين زيتون بطريقتي الخاصة. ودوكا معنا غير نروح المقادير وطريقه التحضير مع بعض. Bon البنات، هنا في la cocotte واش عندي؟ عندي زوج cuisses تاع الدجاج مع شوية زيت مع شوية زبدة. Si ما عندكش زبدة normal تقدر ديري السمن. هنا عندي حبه بصل كبيرة مرابيه، si ما عندكش حبه كبيرة ديري زوج حبات. هنا عندي carottes لزوج حبات. وهنايا من جهة اخرى عندي 3 فصوص تاع ثوم مرابيين وحده جامبو، وعندي زوج تاع وريقات تاع رند. وهنا عندي les épices، عندي الملح، عندي سكنجبير، عندي فلفل كحل، عندي راس حانوت خاص بالمرقه البيضاء، وهنا عندي زعفران. هذا واش راح نستعملو. هنا نسيت البنات، حنا نحتاجو عود تاع قرفه. هنا في la cocotte نحمرو هذاك الدجاج، خلوه يتقلى مليح مع هذاك ليدام. بعد ما يتقلى نضيفو عليه البصل والثوم ونزيدو نخلوه يتقلى مليح مع بعض. وهنا بعد ما تقلى راح نزيد عليه هذاك les épices والجامبو وكل شيء. ما تنساوش تلوحوا معاكم عود تاع قرفه. هنا بعد ما تقلى مليح مدة 10 دقائق ولا زدت له ماء يكون دافي، ونفرمي la cocotte ونخليه يدير. من جهة اخرى هنا عندي زيتون déjà بيتو ليلة كاملة في الماء، زايد مغرف فرينه، وهنا زدت عليه صباح مغرف تاع سكر، des tranches تاع القارص، وخليته فوق النار 10 دقائق. هنا بعد ما بدات الغليه تاع مده 10 دقائق لوحت تاعي هنا زيتون تاعي هنا صفيته ولحته في المرقه تاعي. وهنا درت les boules تاع الدجاج، خلوه هكا غير يطيب شوية مده 10 دقائق ونطفي عليه. وهنا حنوريها لكم في صحن تقديم. هذا هو الطاجين تاعنا تاع الزيتون في صحن تقديم، وان شاء الله يعجبكم وصحة فطوركم. ولا عجبكم la vidéo تاع اليوم عليكم غير ديروا j'aime و abonner للقناة. سلام.